مرحبا أصدقائي الحلوين، في هذا الدرس سنتعلم رسم الأسد. نبدأ برسم الوجه بخط أفقي وقوس، للأذن قوس صغيرة، قوس أكبر، ومرة أخرى قوس أكبر. للعين نقطة ونقطة، وللأنف شكل بيضاوي، وللفم خط عمودي وقوس لأنه يبتسم. للشوارب نرسم خطوط مائلة على الطرفين من الوجه. للشعر الذي حول العنق الذي يسمى باللبدة نرسم أقواس صغيرة حول وجه الأسد. للقائمة الأمامية نمد خط أفقي وخط آخر، وقوس للقدم، ونرسم القائمة الأمامية الثانية، ثم نرسم الظهر بقوس، وقوس أخرى صغيرة للقدم الخلفي، وقوس للقائمة الخلفية. نغلق الشكل بخط مائل مرة ومرة أخرى، ونزيد القدم الخلفي الثاني بقوس، ونرسم المخالب على الأقدام بخط خط خط. وأخيرا للذيل نمد خط متعرج، ومن طرف الخط نغلق الشكل بخط متعرج آخر. وهذا هو الشعر الذي على طرف الذيل. والآن لنلون رسمتنا. هل تعلمون بأنه يمكن تمييز ذكر الأسد عن الأنثى بسهولة فائقة عن طريق النظر؟ فالأول يمتلك لبدة بينما لا لبدة للبؤة. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك، واضغطوا على شارتنا في منتصف الشاشة ليظهر زر الاشتراك. وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.